مهم هو الشخير اللي معظم العالم بتعاني منه. الشخير أو انقطاع النفس أثناء النوم هن موضوعين أحيانا مختلفين، وبأغلب الأوقات هن متلازمين مع بعض. الشخير هو انسداد جزئي أو كلي لمجرى الهواء بالبلعوم السفلي، وقت يلي بيمرق الهواء أثناء التنفس بهالجزء بصير في ارتجاف لعضلات البلعوم السفلي وبيحدث صوت الشخير، وأحيانا ممكن يصير في انقطاع تام للتنفس. انقطاع التنفس ناجم عن انسداد كلي بمجرى التنفس لمدة متفاوتة بسبب كمان الشخير خلال النوم ومعقول يكون كمان خطير ببعض الحالات. نحن حنحكي اكثر عن هذا الموضوع، وبصيرنا نستضيف معنا بالاستوديو تشرح لنا اكثر عن هذا الموضوع الدكتور نبيل خوري، رئيس قسم الربو والحساسيه بمستشفى القديس جورجيوس. صباح الخير دكتور. صباح الخير، اهلا وسهلا. بدك تشرح لنا بدايه دكتور شو الفرق بين الشخير وانقطاع التنفس؟ نحن قلنا بالمقدمه اوقات بيكونوا متلازمين واغلب الاحيان يعني هن مترافقين مع بعضهم. هن اوقات مترافقين، اغلب الاوقات مترافقين مع بعضهم، واوقات بيكونوا منفصلين. يعني في عندنا ناس بس عندهم شخير من دون انقطاع التنفس، بس اغلب الاحيان بيكونوا متلازمين مع بعضهم. يعني الشخير بينتج عن انقطاع التنفس اثناء النوم. يعني هي المشكله الاكبر هو انقطاع التنفس عم بيعملنا شخير. نعم، هو الابنيا وفي كثير يعني؟ ناس هو بس الابنيا بيشخروا. ما هيك؟ هو بنقول له بالانجليزي سليب ابنيا او أوكي. ابنيه دو سومي. نعم. اوكي. لكن انا سوري اتفضل. لا اتفضل. شو الفرق بين الاثنين دكتور؟ يعني بس للعالم يفهموا، لان اوقات يمكن في شخير ما في انقطاع بالنفس، او في انقطاع بالنفس في شخير. يعني شو الفرق بين الاثنين؟ اوكي. هو الشخير مثل ما تفضلت وقلتوا هو ارتجاف العضلات حول انسداد جزئي او كلي باسفل البلعوم. هلا اذا صار هالارتجاف بيعطي شخير بس من دون ما يعطي انقطاع بالتنفس. هلا رح نشوف بالصور، يعني بضل الهواء بيقدر يفوت على الروايه طبيعي، بس ما بيكون في انسداد كلي، من هيك بيعطي شخير بس ما في انقطاع للتنفس. هيدا شخير اسمه بس. وهيدا كمان بيسوى يكون له درجات، بيسوى يكون خفيف متوسط او قوي. اغلب الاوقات وقت بيكون شخير قوي معناتها في مترافق معه انقطاع بالتنفس. طب هلا بعد شوي نحن حنحكي عن الصور اللي بدهم يمرقوا وتشرح لنا بالضبط شو اللي عم بيصير. طب من شو بيجي الشخير دكتور؟ هل هو بيجي من نومي غلط، من راسنا نايمين بطريقه عاليه واطيه، مشاكل صحيه، من شو بيجي؟ نعم، في عده اسباب للشخير. في سبب في اذا بدنا نقول انه ما في سبب في طبيا. القسم الاكبر من الشخير انقطاع التنفس ما له سبب، هو كنايه عن ارتخاء مثل ما قلنا بعضلات حول الاسفل، الزلعوم الاسفل، من دون سبب. بيرتخوا هالعضلات وقت اللي بننام، وهالشيء وقت النوم بسكر مجرى الهواء، بصير في شخير وبصير في انقطاع للتنفس.